Thumbs up. No, that's thumbs down. You would do the thumbs up. It's close enough. مش عايز اكون بعمم، بس اعتقد انه على الاقل معظمنا يعني كان مدخله لعالم السينما من خلال الافلام اللي عنصر الابهار فيها بيشكل حيز ضخم منها. عنصر الابهار ده قد يكون متمثل في عالم غريب بقوانين مختلفه، او تجربه بصريه مذهله وساحره، او شخصيات جذابه وواضحه قوي على مستوى المشاعر اللي بتوصلها، الخير واضح والشر واضح، او مغامره مثلا بفصول سريعه ومخاطر مؤثره ومكافآت مجزيه. انا مثلا اول ذكرى سينمائيه في دماغي كانت مع فيلم افاتار وانا طفل. يمكن ما كنتش بشوف افلام خالص وقتها، لكن لما افاتار بيتعرض كان لازم اقعد واتفرج عليه لكل الاسباب اللي ذكرتها دي. ليه ببدا بالمقدمه دي؟ عشان بصراحه انا مش قادر افكر في بروجكت هيل ماري غير كونه الفيلم ده لطفل ما في العالم بيجرب شعور السينما وبيختبر سحرها لاول مره في حياته. الفيلم ده ببساطه جدا عنده كل العناصر اللي كلنا بنحب السينما عشانها. ما اعتقدش في مقدمه افضل من كده عشان احرق بيها كل اللي عايز اقوله في الفيديو، فلو مهتم بقى تسمع شويه تفاصيل زياده فخليني الاول ارحب بيك. انا محمود وده شويه رغي عن فيلم بروجكت هيل ماري. I've seen things you people wouldn't believe. All those moments will be lost in time. Like tears in rain. بروجكت هيل ماري هو فيلم خيال علمي وكوميديا من اخراج المخرجين فيل لورد وكريستوفر ميلر، ودول مخرجين عندهم تجارب كوميديه سابقه في افلام زي 21 و 22 جامب ستريت، وكمان كانوا الكتاب ومنتجين لافلام السبايدر فيرس. الفيلم بطوله راين جوسلينج وساندرا هولر. احداثه بتحكي عن شخص بيصحى يلاقي نفسه محبوس في سفينه فضائيه وبعيد بمسافه ضخمه عن كوكب الارض. هذا الشخص بيلاقي صعوبه في تذكر اسمه او اي معلومات عن وضعه او حتى سبب وجوده في الفضاء، بل وبيفاجئ انه معاه جثتين بيشاركوه السفينه. مع الوقت بيكتشف انه مبعوث في مهمه بتشكل الحل الاخير لانقاذ كوكب الارض من خطر بينذر بفنائه. خطر عباره عن كائنات غريبه بتستهدف الشمس وبتتسبب في فقدها للطاقه بشكل هيدخل الارض في عصر جليدي مميت. ومهمه بطلنا انه يدرس الكائنات الغريبه دي ويلاقي طريقه للقضاء عليها عشان ننطلق معاه في رحله لمحاوله تنفيذ المهمه المطلوبه منه وسط مجموعه مخاطر ومفاجآت واكيد علاقه صداقه غير متوقعه. So I met an alien. He's kind of growing on me. At least he's not growing in me, you know, which was a concern for a little while. بروجكت هيل ماري هو فيلم مقتبس من روايه بنفس الاسم للكاتب اندي وير. ما قراتش الروايه، لكن بعد الفيلم مهتم قوي اني احاول استكشف العوالم اللي بيخلقها، ومهتم اكتر اني اتتبع الافلام اللي هتقتبس من روايته مستقبلا. اندي وير بالفعل له روايه سابقه اتحولت لفيلم برضه بيعد من امتع افلام الخيال العلمي اللي شفتها في حياتي، اللي هو فيلم ذا مارشن. المفارقه في العوالم اللي بتقتبس عن رواياته هي انها عوالم باحداث متوقعه قوي. غالبا انت بتبقى قاري النهايات السعيده والحالمه من لحظات الفيلم الاولى. اصلا تنتظر ايه من فيلم بميزانيه ضخمه بيحكي عن عالم بيتحبس لوحده على المريخ بعد كارثه بتحل بالسفينه بتاعته، او شخص بيلقى على عاتقه مهمه انقاذ كوكب الارض من خطر بيهدد بفنائه؟ بس يعني انا مش بقول متوقعه كنقطه سلبيه، بالعكس من الواضح انه الكاتب على درايه تامه بالنقطه دي، فبيعتنقها وبيقدم كل حاجه ممكن تتصورها لما تيجي تفكر في كلمه فيلم خيال علمي احداثه بتدور في الفضاء. يعني غالبا هتلاقي شخصيه عبقريه في مركز الاحداث بتتشارك البطوله مع الفضاء الواسع بكل ما تحتويه هذه الكلمه بقى من وحده ومخاطر لحد لها، وبالتالي جرعه مكثفه ومحترمه جدا من الاثاره والتشويق اللي ممكن توصلك انك تقعد على طرف الكرسي بتاعك من تاثيرها. وفي وسط ده بتخوض رحله عباره عن مشكله، كل ما بنوصل لحل ليها بتخلق مشكله تانية لحد ما توصلنا لحدث ضخم تتكتب مع نقطه النهايه. لكن كمان من الجهه الثانيه صعب قوي تخرج من العوالم المقتبسه من كتابات اندي وير بالتجربه المتوقعه دي، بس غالبا بيبقى في حاجه بتلفت نظرك في الفيلم لدرجه اننا بنعرف الفيلم كله بيها بعد ما بنخلصه. حاجه هو بيبني القصه كلها علشان يبروزها، وكل العناصر المتوقعه دي موجوده عشان تشكل سياق لاظهارها. زي مثلا عامل الكوميديا في ذا مارشن. عمري ما كنت اتوقع اني اشوف شخص محبوس في الفضاء مع مرور كل دقيقه من حياته في خطر جديد هيطلع له بينذر بنهايتها، واضحك كميه الضحك اللي ضحكتها دي. في مرحله ما من ذا مارشن حسيت انه انا بشوف عالم ضخم تم بناؤه مخصوص علشان بس نظهر الطريقه الساخره اللي ممكن يتعامل بيها انسان لما يتحبس لوحده في وسط الفراغ. ده شيء بيتكرر للمره الثانيه في بروجكت هيل ماري، صعب قوي تخرج منه وانت بس بتفكر في حدود تجربه الخيال العلمي اللي اتقدمت لك. العالم الضخم اللي بيتم بناؤه في بروجكت هيل ماري واللي حدوده متوقعه زي ما اتفقنا موجود علشان يبروز جانبين. الجانب الاول بيتمثل في علاقه صداقه ممتعه
ممتعة وجذابة جدا. الفيلم على كبره وضخامة إنتاجه بس بيحكي عن علاقة صداقة. بطلنا في مرحلة متقدمة من الفيلم بيلاقي نفسه في مواجهة كائن فضائي غريب بيطلق عليه اسم روكي، وبيكتشف إن هما الاتنين بيتشاركوا نفس الهدف، الاتنين بيحاولوا ينقذوا كواكبهم من نفس الخطر، والاتنين وحيدين وسط فراغ لا نهائي. ودي الرحلة الأهم اللي بيرسمها الفيلم، إزاي الاتنين دول هيلاقوا وسيلة علشان يتواصلوا بيها مع بعض، وإزاي على الرغم من كل الاختلافات اللي بتقف بينهم هيقدروا يتجمعوا علشان يتغلبوا على المخاطر اللي بتواجههم ويحققوا أهدافهم. وخلال ده بنستدعي الجانب التاني اللي بيخلي الفيلم ده مختلف، ألا وهو الكوميديا. هنا هي مش كوميديا بغرض التأقلم مع قسوة الظروف المحيطة بالبطل زي ما كان في ذا مارشن، هنا هي كوميديا ناتجة عن محاولة تقريب المسافات بين بطلين في أسباب كتير قوي تخليهم بعاد عن بعض، وده بجانب إنه بيتسبب في ضحك كتير قوي على مدار مدة الفيلم، فهو كمان بيرسم طبيعة دافية قوي ويمكن رومانسية كمان للجو العام بتاع الأحداث. على كل المخاطر المحيطة بأبطالنا، فيلم بروجكت هيل ماري هو فيلم مريح قوي ومش هتحتاج أكتر من لحظات عشان تلاقي نفسك مندمج معاه، وده ياخدنا للكلام عن طبيعة الشخصيات. I'm not an astronaut. I've never done anything. I've never done a space. I can't even moonwalk. الحاجة الممتعة في شخصية رايلان جريس بطل الفيلم هو انه قد يكون ذكي وعبقري، لكن على الرغم من كده هو بيقدم على انه شخصية مترددة وقلقانة وغير قادرة على الثقة في قدراتها، وده رائع من ناحيتين. الاولى انه بيقربك جدا من الشخصية كونه بيمتلك مشاعر بشرية بديهية مع طبيعة الحياة اللي عاشها، ومن الناحية التانية صفاته دي بتخليه يغلط ويفكر ويحاول ويتفاجئ بنجاحاته تحت الضغوطات اللي حواليه، وبالتالي كوميديا لا نهائية من الاخطاء والمفاجآت دي، وكمان سهولة في الوصول للمشاعر المناسبة للتواصل مع نجاحاته واخفاقاته. المشاعر المناسبه مع كل لحظات الفيلم دي بقى بتنضرب في اضعاف مع دخول شخصيه روكي على الخط، واللي بعيدا عن كونه بيكسر الصوره النمطيه لشكل الكائنات الفضائيه الخطيره والمؤذيه، وحبيت قوي ان الفيلم ما خدش وقت كتير عشان يكسر الصوره دي، لكن الجميل فيه انه على عكس رايلان، روكي شخصيه واثقه باهداف واضحه ومتاكد جدا من قدراته ومش بيتردد خالص في انه يستخدمها، لدرجه ان هو اللي بيبدا التواصل اصلا مع بطلنا. لكن اهم تفصيله فيه انه بيبقى قادر على بناء الانتماء والولاء لشيء اكبر منه، وده السبب الاهم اللي بيخلي علاقته برايلان مميزه في رايي، انه بيطلعوا على صور من نفسه كانت مختفيه تماما عنه، صور في قمه الانسانيه بتطلع من كائن مش بشري اصلا. ارمي بقى كل الحاجات اللي بتخلي الفيلم مختلف دي على جنب، وتعالوا نستدعي البديهيات. يعني مثلا ايقاع الفيلم شبه مثالي على الاقل لحد نقطه معينه، اسلوب السرد اللي بيقسم القصه على خطين ضمن ده جدا. احنا بنفضل طول مده الاحداث نتنقل ما بين ذكريات جريس اللي بيحاول من خلالها انه يتذكر تفاصيل وجوده في الفضاء، واللي فيها بنفهم كتير عنه كشخصيه وعن اسباب الخطر اللي بيهدد الارض والطريق اللي المفروض المهمه تتبعه علشان يتم القضاء عليه. كمان بنشوف فيه ثنائيه ممتعه قوي برضو مع شخصيه في غايه الاختلاف عنه اللي هي شخصيه ايفا بطبيعتها الحاده وقراراتها القاسيه، واللي من خلالها بيتخلق جانب درامي مميز وذكي جدا بيضيف جديه لطبيعه المهمه بتاعتنا بدون ما يكسر من سلاسه ودفء جو الفيلم العام. والخط الثاني طبعا هو خط الفضاء، واللي فيه بتتم كل المغامرات الكوميديه والمشوقه اللي اتكلمت عنها، فتقريبا مفيش مجال للزهق من الفيلم على الرغم من مدته الطويله، وده شيء يحسب اكيد لمخرجين الفيلم، زي ما برضه يحسب لهم التجربه البصريه العظيمه اللي اتقدمت. طبعا التصوير كان في قمه تالقه، تحديدا في انه قدر يمزج ما بين الطبيعه القاسيه للمكان اللي بتدور فيه الاحداث وما بين مدى الدفء والراحه اللي يعتبروا نقطه تركيز الفيلم الاهم. كمان بروجكت هيل ماري مفعم بالالوان بشكل مبهر ومش بيخجل من الاستخدام المكثف ليها. اكتر مشاهد الفيلم ابهارا هي المشاهد اللي بتطغى الالوان عليها، وعلى مستوى المؤثرات البصريه فاكيد هي كمان لا تقل جوده عن باقي العناصر اللي ذكرتها، لانه على حسب ما فهمت في استخدام ضخم للبراكتيكال افكتس في الفيلم ده، في تفاصيل تم تصميمها بشكل حقيقي علشان تضيف طابع من الواقعيه على الجو العام، زي السفينه الفضائيه مثلا، او شخصيه روكي نفسها اللي عباره عن ضابط فعليه بيتم تحريكها بواسطه بشر او محركات صغيره. والاكثر ابهار بالنسبه لي هو انه الكائنات الدقيقه دي اللي كانت بتهدد الشمس هي كمان تم صنعها بشكل فعلي من خلال تلاعب بالالوان والضوء واستخدام مواد وسوائل شبه الجل. غالبا دي كلها تفاصيل مش هتبقى ملحوظه بشكل مباشر قوي اثناء تجربه المشاهده، لكن تقديري زاد جدا لما قرات عنها بعد ما خلصت الفيلم. ده كله محاط بتجربه صوتيه مميزه قوي وملحوظه، سواء على مستوى الموسيقى التصويريه او على مستوى المؤثرات الصوتيه، وصوت شخصيه روكي لوحده من اجمل والطف عناصر فيلمنا. كمان على مستوى الاداءات التمثيليه الفيلم عظيم، مش منطقي اصلا اتكلم عن اداء ناس زي راين جوسلينج او ساندرا هولر، انا بس عايز اتكلم بشكل سريع عن عبقريه اللي اختارهم للادوار دي. جوسلينج واحد من اكتر الممثلين اللي عندهم الكاريزما الكافيه علشان ما ملش منهم على الشاشه حتى لو هيستحوذ عليها لوحده لما يقارب ال3 ساعات، لكن غير كده براعته على المستوى الكوميدي اللي ظهرت في افلام بسيطه اهمها طبعا ذا نايس جايز، واكيد تكونوا ممثل درامي عظيم خلوني مش عارف اتخيل ممثل تاني بيقوم بالدور ده مكانه، بجانب طبعا الاهميه
الأهمية والخبرة اللي بيوحي بيها شكل ساندرا هولر نتيجة لطبيعة الأفلام اللي في العادة بتشارك فيها واللي أبعد ما يكون عن أي مفهوم تجاري، تتسبب في إني أتواصل مع جدية الشخصية اللي بتقدمها بشكل أسرع. طيب فين المشكلة بقى؟ هو الحقيقة أنا لو ضروري أن أتكلم عن مشاكل في الفيلم فهقسمها لجزئين. جزء أنا متفهمه ومش متضايق منه لأنه ببساطة ما كانش فيه أي حلول تانية لتفاديه، ومحاولة تفاديه أصلا كانت هتضر بإيقاع الفيلم وهتزود من مدته. دي كلها مشاكل متعلقة بتسارع شوية في بعض القرارات المحورية في الفيلم. بروجكت هيل ماري بيبذل مجهود ضخم علشان يشرح الأس العلمية اللي بتقوم عليها الأحداث، لكن في مرحلة ما الشروحات دي بتبتدي تتقدم بشكل سريع ومش مفهوم قوي، لدرجة إنه عقلي بدأ يتأقلم مع فكرة إنه مش ضروري إني أفهم والمهم بس إن آخد بالي هي هتؤدي لإيه وخلاص. بجانب إنه الإخلاص الزايد لبروزة العلاقة اللي فيلمنا بيحكي عنها حرمنا من بعض الإثارة الزايدة اللي كانت ممكن تنشأ عن ظهور مخاطر زيادة على مسار الرحلة. لكن تاني المشاكل دي كلها أكيد كانت راجعة لقرارات إخراجية أنا شايفها ذكية، قرروا إنهم يضحوا ببعض العناصر في سبيل الاهتمام بعناصر تانية، وده شيء متفهم جدا. الجزء التاني بقى من المشاكل هو اللي تسبب في اضطرابي شوية أثناء المشاهدة، وده شعور ظهر قوي في تسلسل النهاية. الفيلم فيه نهايات كتير قوي يا جماعة، جدلا أنا حسيت إن الفيلم خلص بتاع 4 أو 5 مرات قبل ما ينتهي فعليا، وده حول فصل النهاية من كونه فصل مؤثر لفصل الإيقاع فيه متخبط وشوية يزهق. لكن غير كده بروجكت هيل ماري يظل واحد من أكتر الأفلام اللي شايف نفسي وأنا بجري أول ما يتوفر للمشاهدة عشان أتفرج عليه تاني وتالت وأعيش الرحلة الدافية والمؤثرة اللي قدمها دي كتير. فيلمنا بيحمل كل المفردات اللي تخليه تجربة سينمائية مبهرة، عشان كده تقييمي لبروجكت هيل ماري هو 8 من 10. وبس دي كانت كل حاجة عندي النهاردة. لو وصلت لحد هنا شكرا جدا، يا رب تكونوا استمتعتوا. شاركوني برأيكم عن الفيلم لو شفتوه. أنا محمود وسلام. I'm not an astronaut. I'm not an astronaut.